ورحمة الله وبركاته. بنستكمل ال SDH، بنستكمل جزئية المالتيبلكسنج زي ما اتكلمنا المرة اللي فاتت في السكشن اللي فات. إن أنا عندي ال 140 وال 34 وال 2 ميجا وال 64 كيلو، عندي 30 64 كيلو بت بير سكند كونوا لي 2 ميجا، وعندي ال 2 ميجا أو ال 8 ميجا كونت لي ال E3، وعندي ال E3 كونت لي 140. وده كان في نظام البي دي اتش بيشتغل بهذا الهيراركي، ولكن الاس دي اتش نظام فليكسبل يقدر ياخد 63 ايوان يحطهم لي على طول داخل فريم اس تي ام 1، او ياخد 3 اي 3، لازم نعرف الحته ديت، يحطهم لي بشكل مباشر داخل فريم اس تي ام 1، او ياخد ال 140 ميجا بت بير سكند ويحطها لي بشكل مباشر داخل فريم ال STM 1. ودي طريقة المالتيبلكسنج زي ما احنا اتكلمنا المرة اللي فاتت. قلنا ان انا عندي ايه؟ عندي الكونتينر هنا، وعندي الباث اوفر هيد، وعندي البوينتر، وقدرت اكون التريبيوتري يونت 2 اللي هي تعتبر ال 2 ميجا بت بير سكند. وبعد كده ادخلهم جوه جروبس، كل ثلاثة منهم احطهم جوه جروب. 7 من التي يو جي 2 اتحطت داخل تي يو جي 3، 3 تي يو جي 3 كونت لي الفريم الخاص بالاس تي ام 1 او السنكرونس ترانسبورت موديول 1. وده اول ليفل من الاس دي اتش، وضفت لها الباث اوفر هيد، وضفت لها البوينتر، وضفت السكشن اوفر هيد. السكشن اوفر هيد مره ثانيه اللي هو بيتكون من الريجريشن سكشن اوفر هيد والمالتيبلكسنج سكشن اوفر هيد. لو تتذكروا المرة اللي فاتت أو اللي قبل اللي فاتت اتكلمنا على الأدروب مالتيبلكسر والتيرمينال مالتيبلكسر والديجيتال كروس كونكشن والريجنريشن، إن شاء الله هيتشرحوا باستفاضة خلال الكورس إن شاء الله. النقطة دي اتكلمنا فيها، واتكلمنا يعني ايه مالتيبلكس سيكشن، ويعني ايه ريجنريشن سيكشن، ويعني ايه ريجنريتور، ويعني ايه أدروب مالتيبلكسر أو ديجيتال كروس كونكشن. نشوف شكل السبريكس في الطبيعة. الاس دي اتش ايكويبمنت اكتر من شركه واكتر من فيندور عنده برودكت او بنسميه الاو اي ام او الاوريجينال ايكويبمنت مانيفاكتشر. والاوريجينال ايكويبمنت مانيفاكتشر هي الشركه المصنعه للاجهزه بغض النظر عن نوع الاجهزه او اسمها. احنا هنا بنتكلم على اجهزه ترانسميشن. وفي او كان عندي شركات شهيره قديما وحديثا. كانت قديما عندي شركه سيمنز وإريكسون ما زالت شغالة معانا. وكان عندي الكاتيل لوسنت أو لوسنت لوحدها، وكان في الكاتيل. الكاتيل خلاص اتباعت لشركة نوكيا، وكانت اندمجت الكاتيل مثلا مع لوسنت واصبحوا شركه واحده. حاليا بقوا شركه نوكيا، او يعني حصل انفصال الاول، بعد كده الكاتيل اتباعت لنوكيا كترانسميشن ايكويبمنت. وكانت عندي شركه سيمنز الالمانيه. لو بصينا هنا هنلاقي برودكت اسمه اس دي اتش هاي تي 7080. ال 7080 ده كان برودكت خاص بشركة سيمنز الألمانية، وكان برودكت قوي جدا زي ما انتم شايفين. كان يقدر يعمل مالتيبلكسنج 340 جيجا بت بير سكند في الهاي اوردر. اظن انتوا عارفين يعني ايه هاي اوردر. احنا قلنا هاي اوردر يبقى بتكلم على الاس تي ام 1، ولو قلت لو اوردر يبقى انا بتكلم على البي دي اتش سيرفيس. فهو كان راجل بيقدر يشتغل على البي دي اتش والاس دي اتش، ومن ناحيه اللاين بيقدر يشتغل على دبليو دي ام، يعني بيقدر يشتغل على 4 لامدا او 4 لامدات، 4 لامداز. وكان اللو اوردر فيه بيقدر يعمل مالتيبلكسنج ل 40 جيجا بت بير سكند، سواء كانوا في سي 12 او الفي سي 3. زي ما اتكلمنا زمان لو تفتكروا، قلنا كل الريتس تقريبا اختفت من البي دي اتش. فضل عندي اتنين ريت رئيسيين اللي هم الفي سي 12 اللي هو 2 ميجا، والفي سي 3 اللي هو 34 ميجا. وطبعا قال لك بيقدر يشتغل مع الباكت ويشتغل مع حاجات كتير اكتر من حاجة. بيقدر يشتغل مع اكتر من نوع من البروتكشن، من ضمنهم انواع البروتكشن اللي هي اسمها ايه؟ الهاردوير بروتكشن والاس ام سي بي والام اس بي هنعرفهم، والتو فايبر ام اس بي رينج. وكان برضه بيقدر يشتغل مع الفور فايبر اس بي رينج والدي ان اي والدي ار اي. وبيقدر يشتغل مع الايسون والجي ام بي ليس هنعرفه ان شاء الله.
وطبعا نقدر نضيف له اكستنشن شيلف، يعني نقدر نحط كده سب راكس تحته واربطها عليه، ومن خلال الكروس كونكشن الداخليه جواه اربط السيرفيس من خلال للاكستنشن سب راك. ده جهاز اسمه هاي تي 7080. ده الجهاز اللي كانت عاملاه شركه الكاتيل قديما، اللي هي اصبحت حاليا شركه نوكيا، وكان اسمه 1660. لكن هو لو قورن بجهاز سيمنز 7080، طبعا جهاز سيمنز افضل بكتير واداؤه احسن. ده بيسخن بطريقه كبيره، اللي محتاج هيت سينك. لو بصينا هنا مفيش اي هيت سينك بارز قدامي. هنا لو لاحظنا هنلاقي الكروت كلها مليانه هيت سينك، والفيزيكال ابييرنس بتاعه السبراك يعني تبدو ان هي مش احترافيه زي سبراك سيمنز. الاسلوب بتاعه في التركيب والحجم والباندويدز اللي بيقدر يديره اقل من السبراك الخاص بسيمنز. ولكن ده برودكت وده برودكت، الاتنين برودكت اسمهم اس دي اتش. احنا عشان ما نشتتش نفسنا اخترنا برودكت تالت اصدرته شركة هواوي، وده اسمه او اس ان 3500 او 3500. وده برضو برودكت اس دي اتش. طبعا ده فيه تفصيل شوية، لان احنا اتفقنا ان احنا هنا هنتكلم عليه باستفاضة. في عندي كروت مخصصة للخدمات، وفي عندي الكنترولر. زي ما قلنا اي سبراك فيه ايه، في كنترولر زي ما اتفقنا قبل كده. وفي كروت مخصصة للكروس كونكشن. زي ما شفنا السبراك الخاص بسيمنز كان في كروت لللو اوردر كروس كونكشن والهاي اوردر كروس كونكشن. لو تلاحظوا ان الاسم زي كده بالظبط في سبراك الخاص بسيمنز اللي هو بمسمى 7080 او 7080 او هاي تي 7080. لكن هنا انا عندي كارت هايبريد، يعني الكروس كونكشن كارد هنا بيقدر يتعامل مع الهاي اوردر واللو اوردر في نفس التوقيت، وده اختلاف بين الشركات. ولو برضو بصينا على السبراك الخاص بالكاتيل اللي احنا شفناه فوق، برضو كان الكروس كونكشن كارد ما اسمهوش كروس كونكشن، كان اسمه ماتريكس كارد. وكان برضو ايه بيقدر يعمل للهاي اوردر واللو اوردر، ولكن كان في بعض عيوب، ان هو في الهانجنج اب اكبر من بدرجة كبيرة عن السبراكس التانية. بصراحة سبراك هواوي ده سبراك مميز وسبراك فليكسبل برضو، والهيتنج اب ما فيهوش يعني قليل. وفي نفس التوقيت عمره افتراضي جيد. حرارته أقل زي ما قلنا. ما فيهوش مشاكل كتير، يعني من خلال التعامل معاه لقينا ان هو ملهوش اي مشاكل كبيرة تذكر. طبعا في عندي اوكسيلاري يونت، في عندي حاجات خاصة بالاوكسيلاري يعني حاجات مساعدة. اوكسيلاري يعني انترفيسز مخصصة للمانجمنت، ان انا اوصل عليها لابتوب مثلا، اوصلها بالسيرفر. لو فاكرين الاف 1 والاي 1 اللي هي الانجينير اوردر واير واليوزر تشانل، دي من ضمن الاوكسيلاريز الموجوده عندي. في عندي حاجه اسمها الهاوس كيبنج او التليمتري انترفيس، ديت عباره عن مجموعه من الالارم اقدر انقلها عن طريق سبراك لو انا موصل اي انفايرمنتال ديتكتورز موجوده داخل السايت او موجوده داخل الروم اللي موجود فيها الايكويبمنت بتاعي، او موصلها بالباور يونت او موصلها بالريكتيفاير. لازم نعرف ان كل الايكويبمنت ديت شغاله على ايه، شغاله على دي سي ماينس 48 فولت زي ما اتكلمنا سابقا. فاكيد في هنا اي سي، وفي عندي وحده ريكتيفاير. وحده الريكتيفاير بتعمل ايه، بتعمل توحيد، بتقلل الجهد دوت من 220 ل 48 تقريبا، وبتبدأ تشحن مجموعة من الباتريز، بطاريات موجودة هنا. وفي نفس الوقت بتدي السبراك دي سي باور عشان يشتغل من خلال كروت ايه، كروت البي اي يو. لو لاحظنا كده اسمها ايه هنا في هواوي، اسمها بي اي يو، يعني باور انترفيس يونت. فوق هنا في حاجة اسمها انترفيس سلوتس. ايه الانترفيس سلوتس؟ يعني لو انا عندي كارت هنا، كارت اي 1، الكيبلز اللي المفروض توصل للكاستمرز بوصلها هنا وانزلها على حاجه اسمها ايه، كنا اتكلمنا عليها زمان في سيكشن سابق، اسمها الدي دي اف او الديجيتال ديستريبيوشن فريم. قلنا المره اللي فاتت او قبل كده في عندي حاجه اسمها دي دي اف، في عندي حاجه اسمها الاو دي اف الديجيتال ديستريبيوشن فريم للالكتريكال سيجنال، والاو دي اف للايه،
للاوبتيكال سيجنالز. طبعا ما ننساش ان في حاجه هنا اسمها اير فلتر عندي، وطبعا بيكون موجود عندي مجموعه من الفانز هنا مقسمها ل3 فان، يعني 3 مراوح هنا. المراوح دي بتسحب الهواء من تحت وتطلعها من فوق بحيث تعمل هيت ديسيبيشن او تبريد للسبراك. طبعا حاطط هنا فلتر عشان يمنع اي اتربه او اي حاجه تدخل على الكروت وتعطلها مع الزمن. ده الكونستراكشن لاي سبراك في الدنيا. زي ما قلنا في كروت تريبيوتريز، سواء بتديني بي دي اتش او بتديني اس دي اتش او احيانا بتديني ايثرنت سيرفيس، وامشي الايثرنت على شبكه الاس دي اتش. وقلنا في الكروس كونكشن بغض النظر اسمه ايه. وفي عندي اللاين يونت في الغالب بيكون الريت بتاعه اس تي ام 64 او اس تي ام 16، يعني 16 او 64 في الغالب. في الغالب انا عندي كارتين. ليه عندي كارتين؟ لان بيبقى عندي تو دايركشنز. معلش انا كتبتها بالمقلوب. تو دايركشنز علشان بيبقى في عندي مين روت، عندي مسار اساسي، وفي عندي باك اب روت زي ما هنعرف فين، زي ما هنعرف في البروتكشن بعد كده. طبعا العوامل المساعده الكنترولر زي ما قلنا، الكلوك اللي احنا قلنا هنتكلم عليها المره دي، يا رب نلحق ونتكلم عليها. وفي عندي حاجات اللي هي الاوكسيلري الخاصه زي ما قلنا، الاوردر واير، الانجينيرنج اوردر واير، الفريم اللي احنا شفناه ده حاجه حقيقيه موجوده هنا داخل السبراك وليه بورت معين. والداتا كوميونيكيشن تيرمينال اللي هي طبعا ايه اليوزر بيسموها يوزر تشانل. في عندي اوبتيكال امبليفاير لو همشي مسافه كبيره تتعدى ال 80 كيلو متر او كيلومتر، بحط باخد السيجنال اللي طالع من اللاين وادخلها على الاوبتيكال امبليفاير، ويبدا هو يعمل لها امبليفاينج بحيث يعمل لها اكستنشن. ممكن تبقى 120 كيلو متر، ممكن تبقى 190 حسب نوع الامبليفاير، او 180 كيلو متر حسب نوع الامبليفاير. طبعا السبراك بيركب فيه مجموعه من السلوتس زي ما قلنا. في بي دي اتش يونت، وده بيبقى بروسيسنج، ده مثلا كارت الاي 1، وده مثلا كارت الاي 3 مثلا. وده هنا بيبقى الانترفيسز ديت. الانترفيسز دي زي ما قلنا السبراك متقسم لجزئين كده، في كروت انترفيسز بوصل عليها ايه سوكيتس. هنا السوكيتس ديت مربوطه على الديجيتال ديستريبيوشن فريم بالطريقه ديت، ويجي الكاستمر اوصله على نفس الايه الدي دي اف ده. دي كروت الاس دي اتش. والاس دي اتش ممكن تبقى كروت بتدي لي اس تي ام 1 زي كارت الاس ال اتش 41، وزي كروت الاس اي بي 1 ده ممكن يديني الكتريكال اس تي ام 1 او يديني اوبتيكال اس تي ام 1 حسب كارت الانترفيس. يعني ده كارت انترفيس عباره عن ايه؟ عباره عن الكتريكال يونت 8 بورتس. ابقى انا انترنال داخل السبراك بوصل ده بده واطلع اوبتيكال، او اوصل عليه اوبتيكال يونت تشتغل على نفس الكارت ده. في طبعا كروت للبروتكشن زي تي اس بي. في حاجه اسمها الاس اف بي موديول، ده الاوبتيكال بورت اللي انا بوصله هنا اللي اتكلمنا عليه قبل كده، وقلنا عليه ان هو ايه سمول فورم فاكتور بلاجابل، عباره عن يونت فيها ليزر دايود وفيها بي اي ان ديتكتور او فيها اي بي دي ديتكتور زي ما اتكلمنا في السكشنز قبل كده. قلنا من شويه ان احنا نقدر برضو نوصل ايثرنت على الاس دي اتش عن طريق خاصيه اسمها جي اف بي. جي اف بي دي خاصيه بتحول من الايثرنت بكل بساطه الى ايه تي دي ام، او بنسميه تايم ديفيجن مالتيبلكسنج. ده statistical مالتيبلكسنج في الاساس، وده تايم ديفيجن مالتيبلكسنج، ودي اليونت اللي بتحول من دي لدي. وبعد ما امشيها على التي دي ام بعمل حاجه اسمها فيرتشوال كونكاتينيشن. هي في سي مش معناها اللي هي فيرتشوال كونتينر، لا هنا معناها فيرتشوال كونكاتينيشن. والفيرتشوال كونكاتينيشن بحط مثلا ال 1 جي اللي هي 1000 ميجا بت بير سكند، احطها على كام؟ على 7 اس تي ام 1. 7 اس تي ام 1 تقريبا 10 50 ميجا بت بير سكند، ولذلك انا اقدر امشي ايثرنت على الترانسميشن او شبكات الاس دي اتش. ودي انواع الكروت المستخدمه في اجهزه ايه زي ما قلنا احنا خدنا باستفاضه، اجهزه هواوي اس دي اتش. وخاصه احنا بنتكلم بفكركم مره تانية على جهاز الاو اس ان 3500.
من شوية قلنا إن في حاجة اسمها البوستر أو في حاجة اسمها الأمبليفاير. لو عندي المسافة أكتر من 80 كيلو متر فبضطر أدخل الإشارة بتاعتي على إيه؟ على بوستر أو بري أمبليفاير. بري أمبليفاير أو البوستر أولا بيبقى فين؟ في الترانسميت. يعني أنا عندي الاس اف بي، والاس اف بي معمولة جزئين، جزء يبعت ليزر وجزء يستقبل ليزر. ببعت ليزر بحط هنا أمبليفاير، الأمبليفاير ده بسميه إيه؟ بوستر. نخش على بعضه. لكن انا عندي اس اف بي، والاس اف بي زي ما قلنا فيها جزئين، جزء ترانسميت وجزء ريسيف، وعايز اكبر الاشاره في الريسيف بحط ايه؟ بحط امبليفاير في الريسيف. الامبليفاير في الريسيف اسمه بري امبليفاير. يبقى اذا لو انت سئلت في اي انترفيو في الترانسميتنج الامبليفاير اسمه ايه وفي الريسيفنج اسمه ايه، في الترانسميت اسمه بوستر وفي الريسيف اسمه بري امبليفاير. ودي نقطة مهمة جدا وثابت من ثوابت الايه؟ من ثوابت الترانسميت. طبعا ما ننساش اهم حاجة عندنا اللي اتكلمنا فيها، الفان يونت. والفان يونت قلنا ايه؟ قلنا الفان يونت ديت هي اللي بتعمل لي تهوية وبتسحب الهواء من تحت لفوق، ولما تعطل لازم اكون براقبها من خلال الكلاينت اللي موجود في مركز التحكم اللي مربوط على السيرفر اللي مربوط بالجيت واي، النود الجيت واي اللي مربوطة بايه؟ بالسبنت او بالنتورك بتاعتي زي ما قلنا قبل كده. ولذلك ايه؟ ولذلك لازم امونيتور اي الارم خاص بالفان، واي فان تتعطل لازم اغيرها بايه؟ بوحدة تانية بسرعة حتى لا تتأثر الاجهزة. ولذلك انت قد تسأل اذا حصل عطل في الفان هل ممكن يؤثر على الجهاز؟ طبعا اكيد هيأثر على الجهاز، ممكن يؤدي الى عطل مباشر، ولو الجهاز في بروتكشن هيفصل ويأثر لي على الخدمات اللي عندي. ولكن الميزه اللي هنا ان هواوي عملت هنا 3 يونت من الفان، واغلب الشركات بتعمل 2 يونتس او اكتر من يونت لسبب عشان يوفر ريدندنسي. لو حصل عطل في وان فان اقدر على ما اروح وابعت تيم يصلح الفان او يغيرها يبقى الدنيا ما تتاثرش بشكل كبير. ما ننساش كارت الاكزيلري اللي اتكلمنا عليه. قلنا كارت الاكزيلري ده كارت مساعد، ده هو الانترفيس للايه؟ للخارج. لو انا عايز اوصل الانجينير اوردر واير هوصله هنا، لو عايز اوصل لابتوب عشان امانج الجهاز هوصل هنا، لو عايز اوصل لمبات تبقى في السايت تدي انديكيشن للي موجود في السايت عن المشاكل اللي موجودة، او لو حصل اي عطل عندي زي انترفيسز لللمبس ديت. لو انا عايز اوصل الكلوك بتاعتي سواء كانت كواكسال او سواء كانت تويستد بير اقدر اوصل الكلوك بتاعتي وهكذا. يعني انا اقدر استخدم الانترفيسز ديت حسب الفانكشن بتاعتها. لو انا عايز اوصل سبراك هنا بالسبراك دوت واعمله اكستنشن او امانج السبراك ده من خلال السبراك الرئيسي اقدر اوصل وهكذا. دي الاسماء المسميات لكل ايه؟ لكل البورتس الموجودة عندنا. نخش على النقطة الأخيرة اللي أنا سرعت شوية عشان نوصلها، على السنكرونايزيشن. السنكرونايزيشن في الترانسميشن هو مركزي، بمعنى إن كل السبنتس وكل النتورك وكل النودز لازم تكون واخدة نفس الكلوك. والكلوك بشكل رئيسي أو الكلوك نتورك عندي بتتكون بشكل رئيسي من حاجة اسمها PRC او البرايمري ريفرنس كلوك، والاس اس يو السynchronous سبلاي يونت. البي ار سي بيكون جواه اتوميك كلوك، والاتوميك ديت بتكون مصنوعه من السيزيوم وده عنصر مشع، والاس اس يو من الرابيديوم وده برضو عنصر مشع ولكن دقته اقل من السيزيوم. وبعد كده ببدأ أوزع الكلوك ديت على إيه؟ على النودز بتاعتي. لو نلاحظ في حاجة اسمها الاس اي سي، الاس سي سynchronous equipment clock، والسynchronous equipment clock هو سبراك الاس دي اتش نفسه، والسبراك الاس دي اتش نفسه في اللوست كواليتي كلوك اوسيليتور اللي هو مصنوع من ايه؟ من كوارتز اوسيليتور. وطبعا البرايمري ريفرنس كلوك بيكون واخد برضو سيجنال او باك اب من او سيجنال من الجي بي اس او جلوبال بوزيشن سيستم از ريفرنس، وبيبقى واخد طبعا كلوك من اي لينك جلوبال او جيت واي جلوبال زي كابلات السب مارين او الكابلات اللي هي ماشيه
في البحر متوصله بدول تانية، فبمعنى ان كل الدول وكل النتورك في كل العالم متوصله ببعضها واخده ريفرنس كلوك واحد. ليه؟ لان قلنا الاس دي اتش نظام متزامن، لازم اعرف بدايه الفريم ونهايه الفريم بدقه في اي لحظه زمنيه، اقدر ادخل واعمل اد او دروب لاي سيرفيس انا عايزها، وذلك بخلاف نظام البي دي اتش. فالبرايمري ريفرنس كلوك هيوصل بالاس اس يو، وهنا هيبقى فيه عندي اس اي سي اللي هي الايكويبمنت دي موجوده في الوسط. فمن خلال الفايبر انا بعمل اكستراكت للكلوك دي مره تانية، وبعمل لها ريشيبنج عن طريق الاس اس يو، واعيد توزيعها طبعا على اس اي سي او نود اس دي اتش. ومن خلال اكتر من كاسكيدد اس اي سي بشرط لا يتعدوا 16 اس اي سي، اقدر احط اس اي سي يو تاني لعمل ريجنريت وريشيب للسيجنال ديت، ويبقى مصدر جديد للكلوك بتاعتي. وطبعا انا عندي اكتر من تايب او عندي اكتر من كواليتي. البي ار سي 811 جي 811 ده الاي تي يو تي ستاندرد، والاس اس يو 812 والاس اي سي 813. ولذلك انا في النتورك عندي يفضل ان كل النودز عندي تكون واخده كواليتي 811، لازم ارجعها كلها واكد ان كل الكلوك ريفرنس بكواليتي 801. نبص مره تانية، بدا يشرح لنا هنا ازاي كانت 811. وطبعا الاس اي سي ممكن يعني بتديني كلوك كواليتي اس اي سي 813، ولكن اصلا بما ان هي واخده ريفرنس كلوك من بي ار سي، وبما ان هي كاسكيدد واقل من 16 نود، هنلاقي كل الكلوك داخلها فوق ال 813، يعني ممكن يبقى 812. ولو لقينا الكلوك بيحصل لها ديجريديشن لازم احط اس اس يو وابدا اريجنريت الكلوك مره تانية، وهكذا وهكذا لحد ما اعمل ايه؟ ما اعمل توزيع للكلوك على كامل النتورك عندي. والامر ده مهم جدا. لو انا فقدت الكلوك، فقدت السنكرونايزيشن، بدأ حاجة اسمها السليب ايرور او السليبنج يحصل عندي، وبدأ البيتس يحصل لها او الايرور بيتس تزيد عندي، وبدأت النتورك او البرفورمانس بتاعت النتورك يحصل لها ديجريديشن وتتأثر. طبعا هنا بيدينا ريكومنديشن ان اكبر عدد من الاس اس يو اقدر اضيفه في النتورك كاسكيدد زي كده ما يزيدش عن 10. وهنا بيقول اكبر عدد من نودز ما يزيدش عن 20، ولكن بالتجربة البراكتيكال ما يزيدوش عن 16 نود. بعد كده بيبدأ يحصل ديجريديشن بشكل كبير جدا للكلوك. وطبعا هنا بيقول لي ال NESDH less than 60، يعني عدد النودز ديت في الكاسكيدد SDH لينك تكون ايه؟ تكون عددها اقل من 60. تايبس اوف كلوك سيستم او سيستم كلوك. ان شاء الله يعني حتى لا نطيل عليكم نستكمل الجزئية ديت السكشن القادم إن شاء الله، بحيث يبقى فيه متسع من الوقت للشرح باستفاضة، لأن احنا اضطرينا نسرع شوية علشان نصل لجزئية الكلوك أو بداية جزء الكلوكينج أو السنكرونايزيشن في شبكات ال SDH. أشكركم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.